مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم عاودت قابلتكم. دايوغ جامري بيان سافوار رايكم، اسكو تحبوا كي نطيب لكم دو فاس ولا كي نطيب لكم من الفوق. اليوم حين نديرو كيما راكم تشوفوا اون ريسيت بزروديه سافا ايتر باردون زروديه مشرمله. سي اون سورت دو سالاد تنتكل بارده ليجيرمون مخله مليحه في هذا رمضان كي ناكلوا حاجه مسبكه تحبط لنا هذاك السبك. دونك ما نطولش عليكم، نبداو تو سويت لا ريسيت. كيما راكم تشوفوا عندنا زروديه حنقطعها اون رونديل، دي رونديل يكونوا هكذا، ماشي صغار وماشي كبار بزاف. جيسبر راكم تشوفوهم، فوالا شباب نقرب لكم لا كاميرا، ماشي خشان وماشي رقيق بزاف. دوك واش نديرو حنطيبوهم في اون مارميت. انا هنايا حنستعمل اون مارميت الكتريك، مي كيما نقول لكم اشاك فوا تستعملوا نيمبورط كيل مارميت فوق النار، جوست بوغ لا كاميرا اي بوغ باش تشوفوا واش راني ندير. فوالا نحط كامل الزروديه تاعي فتا حين نغليوها سي اون بو تير. دونك واش ندير لها الماء سامبلومون، مي شنو ما تعوموهاش، صافي جوست تتغطى. فوالا جوست تتغطى من الفوق. دوك ندور لكم باش تشوفوا في لوطخ بلان، جوست تتغطى نحبسو. وهنايا عندي ملح وفلفل كحل، هذا مكان. دونك غير الملح والفلفل الكحل نحطهم ونخلوها طيب حتى تشرب كامل الماء. دونك ما ديروش بزاف الماء، جوست شغل اغا معاها حتى تشرب، وتخلوها طيب حتى تشرب كامل هذاك الماء. هذا مكان. فوالا بوغ لا فينيغريت اللي قلت لكم هي عباره عن درسه. دونك الدرسه هذه تنتكل بارده ما طيبش. عندي هنايا شويه زيت حنستعملوا فيها فلفل دريس اللي كنت هدرت لكم ديجا فيه عليه بلوتو في لا فيديو تاع الكبده مشرمله. دونك جو فوز انفيت تشوفوها اذا ما شفتوهاش. عندي هنا شويه خل، وعندي هنايا جو سي با اذا راكم تشوفوا مليح، عندي سنينات تاع الثوم، عندي 5 هذا اللي نحسبهم. عندي كربيه، عندي فلفل عكري حار، عندي زيت شويه فلفل كحل، فلفل عكري حلو، اي شويه ملح باسكو الزروديه رانا نطيبوها ديجا بالملح. دوك نصور لكم، نحط لكم الفوتو تاع لي زيبيس وهذوما اللي استعملتهم هنايا. واش راح ندير، نحطهم ديريكتومون هنا في مع الزيت تاعي والخل والدرسه، و جو في لي ميكس. دونك قلت لكم نحط كامل لي زيبيس تاعي هنايا، نزيد الخل ديالي، اي نزيد شويه فلفل دريس، فوالا اون بوتيت كونتيتي هكذايا. اي نجيب ان برا ميكسور et je viens les mixer. Voilà, je vais les mixer et voilà. donc هكذا راني ميكسيتها كامل. فوالا جو سي با اذا راكم تشوفوا. دوك ندير لكم ان اوتر بلون من فوق، نتحصلوا على هاد لا بوتيت فينيغريت هكذايا اورانج تري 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 بيل، وريحه الخل والثوم اللي راهي فيها لي انكرويابل، انا جادور. وما بقى غير نخلطوا لي كاروت معاها اون فوا كيطيبوا، نخلوها في الفريغو. دونك تجبدوها توت او لون دو رمضان، تحطوها هكا في تبيسيات صغار. حنا نادور سا، دائما عندنا لازم تكون حاجه هكا مشرمله في رمضان. دايوغ جيمري بيان سافوار وشنو هما لي زابيتود تاعكم نتوما في رمضان. حنا دائما اون بوتيت اسيت تاع شرموله، سوا زروديه سوا قرعه سوا بطاطا. دايوغ ان شاء الله ندير لكم لا ريسيت تاع بطاطا مشرمله. سينون كيما درت لكم ديجا كبده مشرمله، مخ، تو ديبون كل نهار ونهارو. مي سكي سور سكي الزروديه مشرمله نديرو اون بون كونتيتي، نديروها في اون بواط ونخلوها في الفريغو كيما قلت لكم تنتكل بارده. دونك يبقى غير تجبدوا منها وتعمروا في لي بتيت زاسيت تاعكم. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا الزروديه شربت كاع هذاك الماء، مازالها سخونه. جو في فونيغ نفرخها ديريكتومون في الدرسه تاعي ولا نوتر بوتيت فينيغريت، اي اون فيان تو سامبلومون نخلطوها دوسمون بلا ما تكسروا هذيك الزروديه، و تحطوها تبرد. هذا مكان.
ماشي حاجه واعره وحاجه تري سامبل تري رابيد اي سورتو بزاف بنينه. كما قلت لكم تقدروا تخلوها في لو فريغو حتى اون سيمين ما يصرى لها والو باسكو راهي فيها الزيت والخل. دونك ما تخافوش تجبدوا منها كل ما تحبوا. حنا باغ اكزومبل شاك 2 جور ولا نجبدوها ونديروها في البيسيات اي فوالا سكو سا دون. دونك هكذا نكونوا كملنا لا ريسيت تاع نهار اليوم. جيسبر كو عجبتكم اك فوزالي ليسيي. ماذا بيا تخلوا لي ان كومونتير باش نعرف رايكم، واذا عجبتكم ديروا جيم وبارطاجيو لا فيديو. ما تنساوش تابونيو وتاكتيفيو لا كلوش باسكو ça me fait plaisir. Et je vous dis à très bientôt Inch'Allah avec une nouvelle recette. Et voilà c'est tout. صحة رمضانكم، صحة فطوركم et صحة صيامكم et gros bisous.